وباش نبدو la journée تاع اليوم وتبعوا معايا. واحد العفسة ما فهمتهاش، تلقى الناس في الدنيا ils sont عايشين bien، عندهم دراهم بزاف، اكثر مني، اكثر منكم كاع، وتلقاهم مزايرين من الانسان اللي ما عنده والو كشغل. بصح علاه؟ Pourquoi؟ قول علاه. Parce que الشخصية ما تشراش بدراهم صاحبي. تحكي تحكوا حاليا، خرجت بحياتي بيك مشى عندك بعرفتك وش. والله toujours retard oui. ومظهر مغامرات محمد شهاب هو بقية دقيقة بالله حكت عليه، الحمد لله، تبعوا معايا. النجدة الخاصة لهذه الطائرة. La lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. لكم عفسه، بس اقول والله ما نضحك وليت كيف الطيارة تروح par semaine، اقسم بالله ما نعرف كاع كون صرا secours كي دير هذه كي دير تجي خليها على ربي. كيما تقع عليها وين حصل. Nous vous remercions votre attention et vous souhaitons un agréable voyage. وزعما كون طيح طيارة هذاك الشيء اللي بيسلكك هذاك. شوف غاية تلقي الطيارة طيحت لي moral، يا لطيف. هذا store تاع برشلونة. هادو اسبانيول. وهادو بولات.